يوم يا حبايبي 3 بقونة، ده كل سنة 3 بقونة بتحتفل الكنيسة بنياحة قديس عظيم معاصر، الأنبا برقام أسقف الفيوم. وطبعا كلنا شفنا الفيلم بتاعه واتفرجنا على الفضائل بتاعته، وهو غني عن التعريف، هو رمز للعطاء، هو والقديس إبراهيم الجوهري اللي اتكلمنا عنه قبل كده. والكنيسة كل يوم بتذكر لنا حد في السنكسار من القديسين لكي نكون مقتدين بيهم في العمل وفي البر اللي بيعملوه، لأن هم سبقونا بأعمالهم اللي أصبحت بالنسبة لنا طريق ونور، زي ما ربنا يسوع المسيح قال أنتم نور العالم. في القديسين دول يا أحبائي صاروا نور في الفضيلة اللي بيعملوها وفي معرفة ربنا يسوع المسيح في الطريق إلى السماء. يا أحبائي الأنبا أبراهام طبعا يعني الفيلم بتاعه بيغني عن إن احنا نتكلم عنه، لكن هنقول حاجتين بس عنه. أول حاجة جت في الفيلم بتاعه برضو إنه كان بيقرأ الكتاب المقدس كل 40 يوم. بما إن احنا بندرس الكتاب المقدس وبندرسه يعني سنة، وبنفرح نقول احنا قرينا الكتاب المقدس كله في سنة. هذا القديس يا أحبائي يعلم مدى قوة كلمة الله، علشان كده كان كل 40 يوم يكون قرأ الإنجيل، وده يمكن انتوا شفتوه في الفيلم بتاعه. الحاجة التانية برضو طبعا الراجل ده يعني حياته كلها مليانة من أعمال الله، والفيلم بتاعه غني يعني ادانا معلومات كتير عن حياته. والسنكسار برضو بتاع الكنيسة ادانا معلومات كتير عن حياة هذا القديس المعاصر. يعني لا يقل في القامة زي ما قال سيدنا البابا شنودة، إن هو يعني ملاك على الأرض، لا يقل في قامته عن البابا كيرلس السادس. وهو في الحقيقة عاصر البابا كيرلس الخامس البطريرك ال112. ولما نقول يا أحبائي برضو معلومة كده نعرفها، يعني كلمة البابا كيرلس الخامس معناها كان في 4 باباوات باسم كيرلس، وكلمة الخامس معناها إن البابا، يعني مثلا لما نقول مثلا البابا تودروس الثاني معناها كان في بابا باسم تودروس بابا واحد، والبابا الحالي ربنا يدوم حياته ده رقم 2 في في تاريخ الكنيسة. ولما نقول البابا شنودة مثلا الثالث معناها ان البابا شنودة ده كان رقم 3 في اسم شنودة. فده معنى كلمة الخامس او الثالث او السادس او كده. وكلمة 112 ده تسلسل الاباء، رقم 1 هو ماري مرقس الرسول، ورقم 2 هو البطرك القديس الانيانوس اللي هو كان بيخيط حذاء القديس مرقس الرسول، ودخل المخراز في يده، وبدأ مرقس الرسول يعمده، فبدأ بطرك الكنيسة رقم 2. وهكذا تسلسل لآباء البطاركة لحد ما وصلنا للبابا 118 للبابا تودروس، والبابا شنودة كان 117. والأنبا برقام أسقف الفيوم عاصر البابا كيرلس الخامس البطريرك 112. من الحاجات العجيبة يا أحبائي طبعا رجل من رجال الله وراجل عظيم زي ده، المفروض يعني دايما يعني احنا ما بنعرفش بقداسة الإنسان، ونقعد بقى نتحسر على إن احنا ما قابلناهوش كتير وخدنا بركته كتير غير بعد رحيله، زي ما شفنا القديسين المعاصرين اللي رحلوا عنا هذه الأيام، زي مثلا أبونا فانوس ولا أبونا فلتاؤس، ما بنعرفش قيمتهم الروحية غير بعد ما يرحلوا. هذا الرجل العظيم برضو يا أحبائي الأنبا برقام، برضو الشعب بتاعه أو في نوعيات من الشعب يعني كالعادة ما كانوش يعني زي أي بطرك حالي بيتحارب. فبرضو هذا القديس كان بيتحارب يا أحبائي، وجات شكاوي كتيرة للبابا كيرلس الخامس، وقالوا له الأسقف بتاع الفيوم اللي اسمه الأنبا برقام ده يعني بيبذر في الفلوس، وشكاوي كتيرة. طبعا القديس ده اتحارب يعني من كذا حد، حتى من الرهبان اللي كان عايش وسطهم في دير المحرق، عشان برضه طريقة صرفه للفلوس. يعني كان بيصرف زي ما انتم عارفين لحد آخر، يعني زي ما بيقولوا كده لحد آخر فلس أو آخر جنيه في الحصالة. فجت شكاوى كتيرة منه لبابا كيرلس الخامس، وعشان ربنا يظهر قداسة هذا الأسقف، أول ما دخل على وكان سنه كبير دخل على البطرك في القلاية بتاعته، وقلاية البطرك كان الشباك بتاعها يعني مدخل شعاع نور، شعاع شمس. وشعاع الشمس ده الأنبا إبراهيم فكره إن هو حبل، فراح رمى يعني عشان ما يدخلش والعباية بتاعته على كتفه قدام البابا، راح رمى العباية على الحبل،
عشان يسندها، عشان يقف قدام البابا من غير عباية. فطبعا البابا يعني شاف هذا المنظر وعرف ان الله يعني عشان يظهر قداسته امر بشعاع النور انه يشيل عباية او الشال بتاع الانبا ابراهام. فطبعا طلب منه، خد منه البابا، خد بركة الانبا ابراهام، والانبا ابراهام خد بركة البابا. قال له فين الشال بتاعك يا انبا ابراهام؟ قال له هو سيدنا على الحبل. فقال له ده مش حبل يا انبا ابراهام، ده شعاع الشمس، وربنا امر ان شعاع الشمس يحمل. يعني ربنا اظهر قداسة هذا الانسان قدام قداسة البابا، عشان بدل ما يقعد يدافع عن نفسه. فاحنا مش هنحكي عنه كتير، لكن هو كان انسان زي ما قال عنه البابا شنودة، ملاك يعيش في هذه الارض. النهارده يا احبائي بنتكلم برضو عن سفر اللاويين اصحاح 13 و 14. الاسفار دي كلها يا احبائي، اصحاحات اللي احنا بتدور حاليا بنشرح فيها، بتتكلم عن النجاسة والطهارة، وكلها بتدور في هدفين. الهدف الاولاني هدف صحي ملموس، يعني الابتعاد عن الحيوانات المعدية ونسميها حيوانات نجسة بالمعنى الروحي، والابتعاد عن أي حاجة تنجس الإنسان، وإزاي الإنسان يتطهر من هذه الأشياء بأنه يلتجئ إلى الكاهن. فإحنا عارفين في الإصحاحات اللي فاتت إن ربنا أمر موسى إنه يدشن أو يرسم هارون وأولاده رئيس كهنة وكهنة، وهيبدأ هارون يديله بقى شرائع كتيرة عن التطهير، ازاي يتعامل مع الشعب، وازاي يطهر الانسان، وازاي الانسان يعترف بخطيته. وكل الاسفار دي تدور حول الانسان الذي ينال اي نوع من النجاسة، وكيف يذهب للكاهن ويعترف بنجاسته ويتطهر ويقدم عن تطهيره ذبيحة اللي هي بتشير الى ذبيحة السيد المسيح. فالاصحاح اللي هو 13 و 14 بيتكلم عن حاجة اسمها البرص، برص البشر والملابس والبيوت والحاجات دي. وكلمة برص دي يا أحبائي يعني ليها، هي بالمعنى الطبي في الحالي هو مرض معدي. والبرص نوعين، نوع يعني نقدر نسميه جذام، وده بينتشر وبيؤدي إلى الوفاة، ومعدي فلازم الإنسان اللي يصاب به يبعد ويفرز نفسه عن الآخرين عشان ما يعدهمش. وفي نفس الوقت في نوع تاني، ما هو البرص اللي هو يعني في اشتباه لكن ما هواش برص معدي، نسميه الفيتيلايجو أو البهاء، اللي هو البقعة اللي بتبقى في الجلد، ودي حاجة مش معدية. ربنا قال لهارون رغم ان هو مش طبيب، لكن بيقول لازم يروح لهارون يجيله، وهارون هو اللي هيشخص المرض. طب ليه يا هارون انت بالذات اللي هتشخص المرض؟ قال علشان هارون ده يرمز برضه للكاهن اللي بياخد الاعتراف، لان البرص ده ربنا اعتبر انه سببه خطية. وهنشوف دلوقتي الانسان الابرص ازاي بيعمل 3 حاجات كده لازم يعملهم. فهو ربنا ادى لهارون ازاي يشخص المرض، اكن هارون ده طبيب يعني. فقال له اذا حاجة مش منتشرة في الجسم ووقفت فده بهاء، ومش نجاسة ومش معدي. كلمة مش نجاسة برضو معناها مش معدي، انما اذا كان برص فبيقول ان دي نجاسة، وده طبعا هيكون معدي ولازم يعزل نفسه، وده يرمز للانسان الخاطي اللي بيخش تحت التأديب. فبيقول له بقى في حاجة، انت لو ظهرت بقعة على واحد انت لا تقدر تحكم عليها نجسة ولا مش نجسة، اذا البقعة دي ما انتشرتش وما كانتش بارزة عن الجلد او واطية او يعني منخفضة عن الجلد، فانت هتحجزه 7 ايام في 7 ايام، زي ما بنعمل دلوقتي في الامراض، يقول لك يتم الحجر الصحي اللي هو لازم يقعد اسبوع. ما هنا برضو بيعمل نفس الحكاية، وكأنهم واخدينها من العهد القديم، يحجز اسبوع في اسبوع يعني 14 يوم. نفس الكلام كان بيعمله هارون الكاهن، ياخده ويحجزه 7 ايام، وبعد كده يبص عليه ويحجزه. إذا رآه الكاهن في اليوم السابع، إذا الضربة كامدة اللون لم تمتد في الجلد، يحكم بطهارته. لا يعني نعمل له حجر صحي، كلمة يحجزه يعني حجر صحي، وكلمة يحجزه دي يعني ما يرجعش بيته تاني. نفس اللي بيحصل برضه في الحجر الصحي دلوقتي، لازم يروح في مكان قريب من خيمة الاجتماع عشان بعد أسبوع. وكلمة أسبوع يعني تمام، يعني 7 في الكتاب المقدس تشير إلى الكمال يا أحبائي.
فإذا وصل أسبوع وبقت بقعة ما انتشرتش في الجلد كله زي كده، فربنا قال دي اسمها حزاز، ما اسمهاش برص وما هياش نجاسة، يعني حزاز في الجلد. لكن إذا بدأت تنتشر وتعمل بقع في الجلد، فهيعمل ايه؟ طيب لو حزاز يغسل ثيابه ويكون طاهرا، خلاص ما فيش مشكله. لكن اذا بدات البقعه تنتشر كده من حته لحته، هنبدا نخش في البرص. وزي ما قلنا البرص مرض مميت، وزي ما اسمها الجذام او الليبروسي، ولازم يعزل. والى يومنا هذا يا احبائي، انتوا كلكم عارفين ان في كل دوله حاجه اسمها مستعمره الجذام. يعني ايه مستعمره الجذام؟ يعني اي انسان عنده برص من النوع المعدي، المرض الجلدي اللي يؤدي في النهاية إلى الوفاة، زي الشخص ده كده، دي مرحلة متأخرة جدا من المرض. دي مرحلة متأخرة جدا من المرض، بتبدأ ببقع بارزة عن الجلد أو منخفضة عن الجلد زي كده، وتنتشر ويوصل بعد كده في مراحل متأخرة، يعني وشه الأول بيبقى عادي، بيبدأ ينتشر زي كده. فدي اسمها مستعمرة الجذام، ودي موجودة في كل دولة بما فيها مصر برضو. عندنا احنا برضو مستعمرة الجذام، لأنه مرض معدي، فبيعملوا زي مجتمع كوميونيتي ليهم كلهم يعيشوا مع بعض، لأنهم كده كده كلهم معديين وكده كلهم، وبيدوا لهم العلاج بتاعهم. اللي بيصحى بيصحى، واللي بيموت في الآخر في الغالب بيموت. يعني المرض العجيب إن ده المرض الوحيد اللي هو بيعزل فيه أو ليه مستعمرة في كل دولة. فواضح ان ربنا يعني بعلمه المسبق عرف بني اسرائيل ان في نوع من الامراض اسمه البرص او الليبروسي، وان لازم الشخص يعزل، وان لازم يبقى فيه مستعمره او مكان معزول ليه. وفي العهد القديم طبعا هو يعني في كل الايات ديت بتقول ان هو لو ما انتشرش، او دي بقعه كده عاديه، يعني مثلا مراته ابنه شك فيه ايه اللي في جسمك ده يا بابا، او الاخ او كده في بقعه في جسمه بس ما انتشرتش، لا دي حاجه عاديه. لكن ده اللي بيحكم بكده الكاهن زي ما قلنا، بعد 7 ايام حجز او حجر صحي. واذا انتشرت هيحكم بان هي ايه؟ برص، وان هو نجس. ولازم النجس برضو نفس الكلام بتحصل في الراس. ولازم الحاجات دي يا احبائي زي ما قال كده فيها شعر اشقر، بيطلع فيها شعر، يحكم الكاهن بنجاسته انه قرع برص الراس. لكن اذا راى الكاهن ضربه القرعه واذ منظرها ليس اعمق، ما فيهاش لا عمق ولا بروز، لكن ليس فيها شعر اسود، يحجز الكاهن مضروب بالقرع 7 ايام زي ما قلنا. فاذا راى الكاهن الضربه في اليوم السابع واذا القرع لم يمتد، يبقى كده طاهر، ده حاجه عاديه، مرض جلدي بسيط. لكن ولم يكن فيه شعر اشقر ولا منظر القرع اعمق من الجلد، فليحلق. لكن لا يحلق القرع، ويحجز الكاهن الأقرع 7 أيام ثانية. زي ما قلنا الحجر الصحي بيبقى إيه؟ 7 أيام في 7 أيام. وكلمة يحجز دي معناها اللي هي الحجر يعني. فدي يعني بعلم الله مسبق عارف إن دي أمراض معدية وأمراض يحكم عليها بالنجاسة. آه، وربنا اداله، يعني طبعا انتوا عارفين دلوقتي ان الامراض الجلديه كتيره لدرجه ان في تخصص اسمه طبيب الامراض الجلديه. فهو ربنا بس حدد الحاجه ديت، ودي ليها رموز روحيه هنشرحها دلوقتي. بيقول ان الشخص الابرص الذي فيه ضربه تكون ثيابه مشقوقه، وده المعنى الروحي بتاعها الاباء بيشرحوها، يقولوا ده يرمز الى فتح الخطيه. رأسه يكون مكشوفا، لأن بيقولوا يا أحبائي أو الآباء يعني شرحوا قالوا في العهد القديم ربنا جعل هذه الأشياء دليل على الإنسان ده خاطئ، عشان كده بيروح للكاهن، ما بيروحش للطبيب، يعني بيروح للكاهن بيشخصه. رأسه مكشوفا معناها إن هو فقد وقاره، يعني لازم الإنسان اللي حكم عليه الكاهن بالبرص لازم يعمل الحاجات دي. أولا يشق ثيابه، فتح الخطية. راسه مكشوفة يعني فقد وقاره، يغطي شاربه، فقد رجولته الروحية. ينادي نجس نجس، يعني برضو بيفضح الخطية قدام الآخرين. كل الأيام التي تكون الضربة فيها نجسا إنه نجس، يقيم وحده كأنها مستعمرة، يعني خارج المحلة يكون مقامه. كلمة المحلة دي المكان اللي فيه بنو إسرائيل قاعدين اسمها المحلة. يلتزم الأبرص بعمل 5 أمور بعد إصابته بالبرص، وهي يشق ثيابه، ويكشف راسه، وتغطية الشارب، يرمز لفقدان رجولته الروحية بسبب ضعفه وسقوطه في الخطية. وزي ما قلنا ضربة البرص دي كانت بتيجي للناس، يعني ترمز، يعني بتيجي للإنسان، يعني الإنسان الخاطي. وهتلاقوا يا أحبائي في 2 في العهد القديم، وبالتحديد واحد هنقول عليه مثلا
زي مريم النبية هنشوفها دي في سفر العدد. جت مريم النبية ديت سفر العدد ده من أسفار موسى الخمسة. تطاولت على موسى بالكلام، أو يعني علت صوتها على موسى. فطبعا انتوا عارفين إن ربنا بيغير على موسى جدا، فراح ضربها بالبرص وقعدت خارج المحلة كأنها نجسة. وطبعا قعدت تأديب ليها، قعدت فترة طويلة لحد ما ربنا أمر برفع البرص عنها. دي كانت مريم أخت هارون وأخت موسى. فدي واحدة من الناس اللي ضربهم برص. في طبعا برضو حادثة مشهورة جدا برضو، كان نعمان السرياني وكان منتشر البرص في جلده، قلنا ده مرض معدي وهيودي للوفاة. فراح لإيليا، راح لأليشع وطلب طهارته. اللي ارشدوا لأليشع واحده من المسبيين في الحروب، واحده يهوديه، قالت لهم ده في واحد اسمه أليشع ممكن يصلي لك ويشفيك. فراح قال له انزل نهر الأردن، كان يرمز للمعمودية. الكلام ده احنا هناخده طبعا لسه في الأسفار، في أسفار الملوك الأول والملوك الثاني. وهنشوف يا أحبائي زي ما قلنا ان ربنا شفى هذا الشخص نعمان السرياني، وكان عنده تلميذ مش كويس اللي هو أليشع اسمه جحزي. فربنا يعني نعمان أخذ فلوس وأخذ رشوة من نعمان السرياني، فربنا قال لجحزي، قال له البرص اللي في نعمان السرياني يصيبك. فجاله برص، وده معناها ان برضه دي اكنها لعنة من ربنا، سواء كانت لمريم اللي احنا بنسميها النبية وبنذكرها في التسبيحة، لكن لما غلطت ربنا اصابها بالبرص. هنشوف الكلام ده في الاعداد الاسفار موسى الخمسة سفر العدد. والحاجة الثانية اللي بيعملها الأبرص يا أحبائي، ينادي عن نفسه أنه نجس، ويعني ذلك على اعترافه بخطيته، وحتى لا يقترب منه أحد ويلمسه فينجس الآخرين أو يعدي الآخرين. أيضا يعزل في مكان إقامة ناس رمزا لفقدان وشركته في الكنيسة. يعني كلمة العزل دي برضو الرمز الروح بتاعها الإنسان بيعمل الخطية، لأن احنا قلنا البرص ده يرمز للخطية، فبيعزل نفسه رمز لأنه فقد شركته في الكنيسة. طبعا هو اتكلم عن الشخص الأبرص دلوقتي وإزاي بيعزل نفسه لحد ما ربنا يعفى عنه ويبقى ليه فيه شريعة اسمها شريعة التطهير. نفس الكلام برضو إذا كان يعني ثوب أو كتان أو حتى منزل، هنشوفه بعد كده. إذا ظهرت يعني ده برضو في، أنتوا عارفين أنواع زي العتة مثلا اللي بتيجي للملابس، برضو في نوع من الفطريات بتيجي للملابس. فإذا جت في جزء معين وما انتشرتش، يبقى الثوب ده بنشيل الحتة دي، ولا دي حاجة عادية بقعة، يعني إذا شك فيها صاحبها دي يبقى دي بقعة. لكن إذا انتشرت في الثوب كله يحرق الثوب بالكامل. ودي برضو كانت الشريعة دي بيعملها مين؟ بيعملها يعني لازم هو اللي بيحكم فيها الكاهن. بيقول كده إذا زالت الضربة بعد الغسيل تكون مجرد بقعة، في إعادة غسيل الثوب تأكيدا لنظافته ثم إعادة استخدامه لأنه طاهر. طب افرض إن هي ضربة برص، ممكن يشيل الحتة، يقص الحتة اللي جت فيها البرص دي أو اللي فيها العتة المرض دي، لأن طبعا عارفين إن العتة دي معدية وممكن تعدي الناس، تعدي الملابس التانية اللي في البيت. فلازم إذا انتشرت في الثوب كله لازم يحرق الثوب كله، وده معناها برضو التخلي عن مسببات الخطية بالكامل. سفر اللاويين يا أحبائي صح 14 بيتكلم بقى إزاي بيتم شريعة تطهير الأبرص. شريعة عجيبة جدا. بيقول له يجيب عصفورين، عصفور منهم بيندبح رمز للمسيح المذبوح، وبينضح من دمه. طبعا عشان العصفور دمه قليل بينضحه في ميه، والميه دي تكون حيه رمز للروح القدس. ميه حيه يعني ايه؟ ماء حي. هتلاقوها كتير في الكتاب المقدس كلمه ماء حي دي، يعني ماء جاري، مش ماء مستنقعات او ميه مش نظيفه يعني. ولازم وترمز للروح القدس. والعصفور ده عصفور منهم ينزل دمه على الماء الحي دوت. وبعد كده بيعمل حاجه عجيبه برضه، ياخد خشب الارز، ده يرمز لخشبه الصليب، وقرمز وزوفا. قرمز ده يرمز للآلام والصليب برضه لونه أحمر. وزوفا ده يعني نبات ضعيف جدا يرمز للاتضاع. فالراجل اللي هو الأبرص ده بعد ما تطهر وخلاص هيخش يبدأ ينضم تاني للشعب، البرص راح منه، لازم يعمل الحكاية دي. يجيب عصفورين، واحد يندبح يرمز للمسيح المذبوح وينضح من دمه على الأبرص 7 مرات، معناها كمال التطهير. وواحد ما يندبحش، واحد تاني يطيره في الصحراء
ده يرمز للمسيح القائم. معناها الإنسان الأبرص دوت جيت عند ربنا، ذبح من أجلي وقام من أجلي. شريعة عجيبة جدا. والخشب قلنا يرمز لخشبة الصليب، ولازم العصفور الحي مع الخشبة مع القرمز مع الزوف الكاهن يغمسهم كلهم في المية اللي محطوط فيها ايه الدم بتاع العصفور اللي اندبح، ولازم ينضح على الشخص، يغمسها مع العصفور الحي في الدم على المذبوح على الماء الحي، وينضح على المتطهر من البرص 7 مرات فيطهره، وده معناه كمال التطهير. ثم يطلق العصفور الحي على الصحراء، ده قلنا يرمز للمسيح القائم. وطبعا يقول في اليوم السابع بيعمل نفس الكلام، يحلق شعر رأسه، دليل هو بقى وشعر لحيته وشعر حواجبه، معناه تخليه عن الأفكار القديمة، تخليه عن الشرور القديمة. و وهنشوف دلوقتي الرمز دلوقتي بتاع الحاجات دي كلها. بيقول له لازم يجيب ذبيحة، وبرضه ربنا كعادته بيقول في ناس تقدر تجيب ذبيحة خروف للمحرقة وخروف للخطية. وإذا كان إنسان مش قادر يجيب الخروفين بيجيب زوج حمام أو فرخية حمام، وياخد الكاهن من دم ذبيحة الاسم ويجعل الكاهن. احنا قلنا ذبيحة الاسم ديت يعني بترمز للخطية، الخطأ ضد الله والناس، ويجعل الكاهن على شحمة أذن المتطهر اليمنى. واحنا قلنا الأذن معناها تقديس السمع، واليد تقديس الأعمال، والرجل تقديس السلوك. تقديس السمع الودن، وتقديس الأعمال، وتقديس السلوك. ودي دايما هتلاقوها في شريعة التطهير، لازم الثلاثة دول: شحمة الودن والإيد اليمنى والرجل اليمنى. وينضح من الزيت 7 مرات أمام الرب، ده معناه إن هو كمال التطهير. يجعل الكاهن على شحمة أذن المطهر اليمنى، وعلى إبهام يده اليمنى، وعلى إبهام رجله اليمنى. وبيصعد الكاهن المحرقة والتقدمة على المذبح ويكفر عنه فيتطهر. نفس الكلام برضو، بس بالنسبة للشخص اللي هو ايده مش طايلة، يمامتين فرخية حمام، ويعمل نفس الحكاية. ويصب الكاهن من الزيت، بيديله برضو زيت، وربنا قال كمية الزيت المطلوبة. برضو بالنسبة للغني بتبقى حوالي 7 لتر، بالنسبة للفقير بتبقى حوالي لتر. ينضح الكاهن بأصبعه اليمنى من الزيت في كفه اليسرى 7 مرات، ده تمام عمل الروح القدس اللي هو من خلاله بتتم كل أسراره. ويجعل الكاهن من الزيت الذي في كفه على شحمة أذنه المتطهر اليمنى، وعلى إبهام يده اليمنى. يعني الروح هو الذي يقدس السمع والأعمال والسلوك. والفاضل من الزيت الذي في كف الكاهن يجعله على رأس المتطهر تكفيرا عنه أمام الرب. ودي برضه بترمز لتقديس الحواس وتقديس الأفكار بالكامل بتاع الشخص التائب اللي جاي لربنا. هنا في الإصحاح الآية 33 بيقول: وكلم الرب موسى وهارون قائلا متى جئتم إلى أرض كنعان. يعني لما تيجوا بقى بعد كده التي أعطيكم أنا ملكا، أنا اللي هديكم أرض كنعان. أرض كنعان دي مش بتاعتكم، بس أنا هديها لكم. جعلت ضربة برص في بيت في أرض ملككم. ده معناها يعني هم كانوا عايشين دلوقتي في الصحراء، وزي ما قلنا قعدوا 40 سنة في البرية في خيام. لكن هو بيقول لما تيجوا أرض كنعان وهتروحوا البيت، هتقعدوا تسكنوا في بيت، ممكن يحصل نفس الكلام برضو، يا بقعة في الحيطة وما تنتشرش فهنشيلها ونحط مكانها طينة جديدة. يعني بيفرغ الراجل بيفرغ بيته قبل دخول الكاهن ليرى الضربة، لئلا يتنجس كل ما في البيت. وبعد ذلك يدخل الكاهن ليرى البيت، فإذا رأى الضربة، وإذا الضربة في حيطان البيت نقر ضاربة إلى الخضرة أو الحمرة، علامة هي عشان يعرف إذا كان دي برص ولا لا. ومنظرها أعمق من الحائط. يخرج الكاهن من البيت إلى باب البيت ويغلق البيت 7 أيام. وإذا رجع بعد 7 أيام لقاها انتشرت ما انتشرتش، يقشر البيت من داخل حواليه، ويطرحون التراب الذي يقشرونه خارج المدينة في مكان نجس، ويأخذون حجارة أخرى مكان الضربة دي في مكان حجارة، ويأخذون تراب آخر ويطين البيت. فإن رجعت الضربة وأفرخت في البيت بعد قلع الحجارة وقشر البيت وتطيينه، وأتى الكاهن وراء إذ الضربة قد امتدت في البيت، فهي برد مفسد في البيت إنه نجس، لازم البيت كله يتهد
ولازم كل الحجارة بتاعته. ده شكل منظر البيت الأبرص، أو اللي يعني دخل فيه مرض فطريات في الحيطان ومعدية، وده حاجة برضو ربنا أمر البيت كله يتهد. أو إذا كانت بقعة صغيرة وشلناها وحط مكانها طيرا وشفيت، الكاهن يعني بيحكم خلاص إن ده اتطهر. ونفس الكلام برضو شريعة العصفورين وشريعة الخشب والأرز والزوف بالنسبة للبيت. ينضح البيت 7 مرات ويطهر البيت بدم العصفور وبالماء. حتى البيت برضه بيتطهر بالزوف والقرمز، ثم يطلق العصفور الحي إلى خارج المدينة على وجه الصحراء ويكفر عن البيت فيتطهر. زي ما قلنا كده، حضور المريض للكاهن يرمز الالتجاء الخاطئ إلى أب اعترافه ليتوب ولا يفحص الكاهن خطاياه ويرشده. دي الرموز الروحية بتاعت شريعة التطهير الأبرص. يكون الحجز في خيام قريبة من خيمة الاجتماع في بريد سيناء، أو حجرات جانبية بالهيكل في أورشليم. ده لما اتبنى الهيكل بعد كده ممكن الأبرص ده يحجزوه في غرفة. لما بعد كده بنوا الهيكل يعني أيام سليمان، يحجزوه أسبوع في غرفة يعني بتاعة البرص. وكان شيوخ اليهود لا يحجزون المشتبه فيه في يوم عرسه أو في عيد الفطير والمظال، لكن بعد ما العيد يعدي يعني. وانخفاض سطح الجلد وبياض الشعر والامتداد في إن وجدها يحكم بنجاسة المريض. إن امتد الأثر كان برصا، لكن إن لم يمتد يكون مجرد أثر للكي. يعني دي زي ما قلنا دي الشرايع اللي كان بيعلمها ربنا لبني إسرائيل علشان يعلمهم يعني إيه طهارة، ويعني إيه الإنسان يروح يعترف بحاجته للكاهن ويقدم إزاي عن تطهيره. ودي كانت أوامر إلهية. إلا نلتقي برضه في شرائع أخرى الإصحاحات القادمة. لإلهنا كل مجد وكرامة الآن وكل أوان وله الدور كلها.